تخيل كده إن الحيوانات ممكن تنقذ حياة البني آدمين قبل الكارثة بلحظات. في تسونامي سنة 2004 آلاف الناس ماتوا، بس المدهش إن الحيوانات اختفوا قبلها بساعات، ولا أفيال ولا غزلان ولا حتى طيور حوالين المنطقة، كأنهم عرفوا إن في مصيبة جاية. فهل فعلا عندهم حاسة سادسة ولا دي كانت صدفة؟ العلماء بيقولوا إن الحيوانات عندها حواس أقوى مننا بكتير. يعني مثلا الأفيال بتحس باهتزازات الأرض برجليها قبل الزلازل بوقت كفاية إنها تهرب، والكلاب بتشم تغيرات بسيطة جدا في الجو قبل ما تحصل عاصفة أو زلزال. حتى الطيور بتحس بانخفاض الضغط الجوي قبل المطر الغزير أو الفيضانات. يعني فعلا عندهم إنذار طبيعي إحنا مش قادرين نحس بيه. في اليابان مثلا سجلوا حالات كلاب بدأت تنبح بشكل غريب قبل الزلازل بدقايق. اكتشفوا ان الضفادع بتسيب البرك قبل الزلازل الكبيرة بأيام. أما في سريلانكا فبعد كارثة تسونامي فرق الإنقاذ ملقوش تقريبا ولا جثة حيوان بري، كأنهم كلهم اختفوا لوحدهم قبلها. والأغرب إن في قرى آسيوية دلوقتي بقت تعتمد على تصرفات الحيوانات كنظام إنذار مبكر طبيعي. يعني لو الحيوانات بدأت تتصرف بطريقة غريبة، الناس تعرف إن في حاجة مش مظبوطة جاية. بيقولوا إن التفسير بسيط بس مدهش. الحيوانات بتقدر تلتقط موجات صوتية أو تحت صوتية إحنا ودنا مش بتسمعها، وكمان بتحس بتغيرات في المجال الكهرومغناطيسي اللي بيحصل قبل الزلازل والعواصف. يعني عندهم أجهزة استشعار طبيعية في جسمهم بتخليهم يعرفوا إن في خطر قبل ما يوصل لنا. الحيوانات مش بتتكلم زينا، بس ليها طريقتها في الكلام. يمكن لو بدأنا نلاحظهم أكتر نتعلم منهم إزاي نعيش في تناغم مع الطبيعة بدل ما نتجاهلها. قولي بقى، عمرك لاحظت إن قطتك أو كلبك اتصرف بطريقة غريبة قبل ما الجو يتغير؟